السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسولنا الحبيب. عيد مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله بالصحيحة والسلامة ان شاء الله، بداك الشيء كامل اللي تمنيته وبمغفرة الذنوب. أنا عارفة غيبت شوية، ودابا جيت نشارك معكم غير شي لقطات خفافين، الفيديو خفيف ظريف، غادي يكون خفافي اي هكا ديال اجواء العيد كي دوزناها. الصراحة دازت فنه. انا كندوز العيد عند عكوزتي، وهذا العام سبحان الله جانا واحد العيد صامت، لحقاش بين راجلي ماشي بزاف من اللي مات، يلا عاد هذه واحد شهرين من اللي مات، والله يرحمه ويوسع عليه. المهم اللي شاف الفيديو يترحم عليه، كان رجل طيب، كان نعم الرجل الصراحة، وافتقدناه وفوتنا واحد الاجواء صراحة غير درنا الجو صافي وافتقدناه بزاف. هادشي اللي غادي نقول. المهم اللي فات من هنا ما تنساش انها ترحم عليه وتقول الله يرحمه ويوسع عليه. صراحة كان رجل دين ورجل طيب بزاف. وهذه هي الاجواء ديالنا هكا دوزناها. صراحة داز عيد كما قلت لكم زوين، درنا فيه الاجواء، ولا واخا كما قلت لكم افتقدنا بين راجلي الله يرحمه ويوسع عليه. نخليكم هكا شوية مع لقطات مع داكشي اللي فوتناه. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. نتمنى اللي شافت الفيديو ما تنساش انها تشترك في القناة، تضغط على زر الاشتراك باش هكا يوصلها اي جديد كنحطو. دعموني البنات باش هكا توصل القناة ديالي وتكبر ونوصل ل1000 abonnés و2000 و3000، علاش لا. هنايا انايا الدور ديالي في كيسميتو في هذا في العيد، انني كان شوط شوية دوك الرجلين ديال الحولي. الراس كنعطيوه لهذا، كنعطيوه لدوك الوليدات اللي في الزنقة اللي كيديروا يتشوطوا الراس. صافي. ومن بعد كنمشي كندير الكبده وكندير الدواره كنطيبها. نقيت مع عكوزتي، نقيت معاها الدواره، حيتاش مولف شيخي هو اللي كينقيها معاها، ولكن قدر الله ما شاء فعل، ربي بغاة ربي داه. صافي اضطريت انني انا نعاونها وعاونتها شوية صافي. ومن بعد جيت هنايا باش درت الملفوف. صافي هذا هو، هكا دازنا العيد كما راكم تشوفوا، خفيف بسيط. نتمنى كما قلت لكم انه ينال الاعجاب ديالكم. صافي هنا درت الكبده، كل واحد وطريقته. هنايا انايا كنت نصايب كبيده. صافي كما قلت لكم، وصايبت الدواره مع عكوزتي حتى هي شوية. ومن بعد normalement انا كنطيبها، ولكن هاد العام ما درناهاش، لحقاش في العشية كانوا جايين الضياف، وكانوا جاو هما جابوا لنا الغدا ديال الغدا. ce qui fait حنا ما درنا والو، يعني ما طيبنا ما والو. كعارفه جاو باش يواسيونا ويواسيو عكوزتي وهذا. صافي ما درنا والو، هادشي اللي كاين. نخليكم مع لقاء. وكانت هذه هي الاجواء اللي درنا. كما قلت لكم طيبت الملفوف، طيبت هنا هاد الكفتة، طيبت saucisse. بالنسبة للبنت اخت راجلي ما كتاكلش الكبده وما كتاكلش هذا. وكان واحد الجو simple زوين وهادئ. الصراحة بلا زواق، ما درتش قوة الزواق وهذا. هكا كنفوتوا الصراحة العيد في عند عجوجتي، شكل بسيط ما فيهش قوة الزواقات وقوه كذب عليا نكذب عليك، صراحة simple. وبارطاجيت معكم داكشي كيما دوزناه، واخا غير لقطات، حيتاش معايا الناس، معايا حماية، معايا بنت اخت راجلي، معايا عكوزتي، معايا وليداتي ما كنبينهمش. صراحة ما قديتش نصور كلش، ولكن المهم انني بارطاجيت معكم شوية ديال الجو بداكشي اللي فتناه وصافي. وهنايا بقيت نصايب ديك، صايبت كي نقولوا المصيرنات، لويتهم. وهنايا هاد الدواره هادي ما كانش عندي المعاونه، بقيت نقطعها بالمقص صراحة parfaite. هكا بالمقص صراحة في الساعة تكمليها بوحدك، في الساعة تكمليها طق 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 ساليتها. صافي. وحطيناها حطيناها من بعد نديروها كما قلت لكم. حنا جابوا لنا الغدا الدواره، déjà الدواره وجابوها لنا، ما طيبناش. هذا الشيء هذا هو نهارنا كي داز. نتمنى حتى نتوما تكونوا عيدتوا مزيان، نتمنى ان اي حاجة تمنيتوها في حياتكم ودعيتوها في عرفه ربي يستجب لكم ان شاء الله. عواشركم مبروكه. ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه، خليوا لي واحد القليب، الا ما لقيتو ما تقولوا خليوا لي قليب. الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة.